عليكم اهلا بيكم في كورس صناعة فيديوهات السبورة البيضاء. وفي محاضرة النهاردة هنتكلم على ازاي نتحكم في الكاميرا باحترافية، والحاجة التانية هنعرف ازاي نعمل فيديو بالطول او الفيديو الخاص بالريلز على الفيسبوك او صفحات الفيسبوك. تعالوا نشوف الفيديو ده مع بعض ونشوف ازاي نتحكم في وضع الكاميرا باحترافية. هنبدأ نشغلها اهو. فيديو زي ده احنا عايزين بقى نتحكم في وضع الكاميرا باحترافيه، بحيث لما تيجي كلمه مراحل فيديوهات السبوره البيضاء تملى الشاشه كلها عادي جدا. اروح جاي على المشهد ده كده واروح عامل زوم ان. زوم ان ازاي؟ اما تكبر هنا من علامه الزائد والناقص بحيث تملى الشاشه بها كلها اهي، خليها بالمنظر ده. مثلا انت عايزها تظهر بالمنظر ده، ثبتها خلاص على الوضع ده كده، تروح جاي محددها وهتروح انت لاغي الوضع القديم بتاع الكاميرا اكس هنا وتقول له ايه؟ ثبت لي الكاميرا على الوضع ده. تعالوا كده نجرب. بعد كده هيبدأ يرجعك للوضع الايه؟ الاولاني تاني. طب انا عايز بقى لما هو بعد ما كتب رقم واحد بقى عايز يعمل زوم ان على اللي هو كتابة السكريبت. نيجي هنا على الصورة دي كده ونعمل زوم ان. طبعا ممكن زوم ان بالزائد والناقص، او انك انت تضغط على الكنترول من لوحة المفاتيح وتكبر بالسكرول الموجود عندك في الماوس. هنكبر من هنا. انا عايز رقم واحد تيجي بالمنظر ده كده، تمام. وايه لما تيجي عليها الشاشة تظهر بالمنظر ده، تروح جاي عليها كده اهو، وهتروح عامل ايه؟ لاغي الكاميرا القديمة وحاطط الكاميرا الايه؟ الجديدة. وتعالوا نجرب اهي. واحد، بعد كده كبر لك الشاشة اهو، بعد كده هيرجع للوضع القديم تاني وهيكمل باقي الرسمة. طيب هو رجع للوضع القديم وجاب السهم ده، عايزين لما يروح على الصورة دي هيعمل زوم ان تاني. اجي على الصورة اهي احددها، وزي ما احنا قلنا بنعمل زوم ان اكبر على الوضع ده كده او نخليها كده، والغي الكاميرا القديمة واثبت الكاميرا الجديدة. وتعالوا كده نجرب مع بعض. اهي هيرجع تاني، هيسحب السهم، هيكتب رقم 2، هيبدأ يعمل او يكبر الشاشة تاني وهيرجع للوضع القديم تاني وهكذا. طب نفس القصة عايزين نكررها تاني مع الصورة دي. بعد كتابة رقم 3 عايزه يعمل زوم ان على المشهد ده، اروح ساحبها كده اهو واقول له الغي الكاميرا القديمه وثبت الكاميرا الايه؟ الجديده. وتعالوا نعمل كده ايه؟ بريفيو. رجع سحب السهم، هيكتب رقم 2، هيكبر الصوره تاني، هيرجع للوضع القديم تاني، هيكتب رقم 3، هيعمل زوم ان، هيكبر ويرجع للوضع القديم تاني بحيث يبقى الرسمة كاملة. ده في نفس المشهد، تمام كده. طيب لو انت بقى عايز تخرج من المشهد ده تروح لصفحة تانية، وليكن هتحط فيها اي صورة، وليكن مثلا نقول صورة اللاب ده، تمام. خلاص، وهنثبت الكاميرا على الوضع ده. بعد كده بعد الصورة دي انت عايز ترجع للمشهد الاول تاني. طب عايز ترجع تعمل ايه؟ عايز ترجع تحط دايرة. عايز ترجع تحط ايه؟ مثلا دايرة على رقم 1. مفيش مشكلة، نضيف الدايرة الاول. هنشوف كده، نكتب هنا كلمة سيركل، نجيب مثلا وليكن نجيب الدايرة دي. خلاص، طبعا اهي انا عايز ارجع للصفحة بعد عرض صورة اللاب. الدايرة تيجي على صورة الايه؟ بعد صورة اللاب. ونسحب بقى الدايرة دي للمشهد القديم اهو. الدايرة دي اسحبها للمشهد، ارجع للشاشة دي وناخدها كده. عايز احط دايرة على رقم 1 بالايه؟ بالصورة دي كلها كده اهي، تمام كده.
خلاص. طيب هنروح بقى مثبتين الكاميرا على الوضع ده بتاعه اللي هي الدايره دي، هروح مثبت الكاميرا على الوضع ده، الغي اي حاجه قديمه واثبتها تاني. نرجع بقى لصوره الايه اللاب، هنثبت الكاميرا تاني بس نتاكد ان هي متثبته، وتعالوا نعمل كده بريفيو ونشوف. نشوف بس الفيديو من الاول تاني اهو. تمام كده اهو. بعد كده هينقل لشاشة تانية جديدة خالص، رسم الرسمة، رجعك للتانية وحط عليها ايه دايرة عادي جدا، مفيش اي مشكلة، مفيش اي مشكلة. يبقى احنا كده اتعلمنا ازاي نتحكم في الكاميرا بوضع احترافي. نيجي بقى للجزئية التانية في محاضرة النهاردة. لو احنا محتاجين بقى نعمل فيديو بالطول اللي هو الريلز، فهنعمل ايه؟ هنرجع بقى لاختيار حجم الفيديو من الاول. فانا هضطر اقفل الايه الشغل ده، هقول له هنا ايه محتاج اقفل البرنامج. طبعا انا كده مش محتاج احفظ، فاقول له هنا كلوز وزاوت سيفنج خلاص. ونرجع بقى لمين؟ هقول له كرييت نيو سكرايب، كاننا بننشئ مشروع جديد جدا، واختار الحجم من هنا اللي هو 9 ل 16، اختاره كده واقول له كرييت بروجكت. جاب لك الشاشه بقى بالطول. تبدا انت بقى تحط رسومات عليها عادي جدا، تجيب اي صوره او اي رسمه وليكن حاجه زي دي. طبعا بيكون المكان صغير، فانت عادي جدا هتصغر الايقونات بتاعتك، وهي كده لما بتتعرض على الريلز بتظهر بحجمها الطبيعي، بحجم الشاشه اللي عليها ايه الريلز. فتبدا تصغر الحاجات دي وتجيب مثلا صوره تانية وليكن حاجه زي دي كده اهي. طبعا بتسحب بقى وتحدد انت ايه بحيث تصغرها زي ما انت ايه زي ما انت حابب، وتحط طبعا عايز تضيف كتابة طبعا بتصغرها انت عادي جدا. تجيب مثلا كتابة وليكن زي دي، وطبعا انت بتحاول بقى تصغرها على قد الايه اهو. مثلا تيجي مثلا بعد كده نجيب وليكن مثلا صورة اللاب. مش شرط نحطهم تحت بعض، طبعا بيبقى شكل مش احترافي، عادي نوزعهم زي ما احنا حابين في الشاشة بتاعتنا عادي جدا خلاص. ونثبت الكاميرا عليهم مفيش مشكلة اهو. نثبت الكاميرا على الوضع ده، تعالوا كده نشغل عادي جدا اهو. زي ما احنا قلنا عايز تلغي الزوم ان في الاخر تشيل علامة الصح اللي هي زوم ات اند. تمام كده. وبكده يبقى احنا انتهينا من المحاضرة دي. كانت محاضرة سهلة وبسيطة جدا، اتعلمنا ازاي نتحكم في وضع الكاميرا بشكل احترافي، ازاي اعمل زوم واخرج من الزوم وارجع تاني، وازاي ارجع لشاشة قبل كده وهكذا. واتعلمنا كمان نعمل ازاي الفيديو بالطول لو انت حابب تعمل ريلز على صفحات الفيسبوك. والسلام عليكم.